صيد اليوم في محافظة ميسان سنتي، فقط سنتي، فقط سنتي. امرأة انت حاضر. يلا وينهم جروب الصيادة؟ كل حاله مكسر. صدق مكسر. يلا تبيع احمد؟ اخوي هذا الصيد عزيز ما ينباع. صدق ما ينباع. ينباع مال البحيرات. يلا احمد لم. ما شاء الله. شلون اقنذبها؟ لا لا لا، خليه نعمة الله ما تنذب.